تصدر شخصية عظيمة بحجم إمام الدعاة محمد متولي الشعراوي محركات البحث الفترة الأخيرة رغم مرور سنوات على وفاته بيأكد إن الشعراوي لازال يعيش في نفوس المصريين بعلمه وقدره الكبير. الشعراوي وأمثاله ثروة كبيرة وقيمة علمية ودينية متزنة، نشروا السلام والوسطية في حقبة كبيرة من الزمن، وفي مجتمع كان له ظروفه وثقافته المختلفة. مخطط التشويه الممنهج اللي بيقوم بيه أهل الشر ضد فضيلة الإمام محمد متولي الشعراوي يدل على أن الشعراوي علمه وقدره ووسطيته كابوس بيحول أحلامهم لأرق، وبيفسد مخططهم الخبيث، مخطط الشر والإفساد اللي بيحاولوا يظهروه في هيئة تنوير، وهو في الحقيقة تشويه للرموز وللثوابت. مصر الذي قال عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهلها في رباط إلى يوم القيامة. من يقول عن مصر أنها أمة كافرة؟ إذن فمن المسلمون؟ من المؤمنون؟ مصر التي صدرت علم الإسلام إلى الدنيا كلها، صدرته حتى إلى البلد الذي نزل فيه الإسلام. هي التي صدرت علماء الدنيا كلها علم الإسلام. أنا أقول عنها ذلك هو تحقيق العلم في أزهرها الشريف. في الحقيقة الهدف من حلقة النهاردة مش الرد على المهاجمين لفضيلة الإمام الشعراوي وتاريخه. الإمام الشعراوي أكبر بكتير من إننا ندافع عنه أو حتى نرد على المهاجمين، ولكن إحنا انتهزنا الفرصة بإننا نتذكر تاريخ فضيلة الإمام الحافل والمليء بالإنجازات والمواقف. فرصة نذكر الأجيال اللي عصرت فضيلة الإمام انتظارهم لحلقات التفسير المبسط للقرآن الكريم على شاشة التلفزيون، وفرصة كمان إننا نعرف الأجيال الحالية برمز من أهم رموز مصر الدينية على مر التاريخ، وفرصة إننا نذكر المستشرقين بإن الشعراوي كان شوكة في حلقهم بالرد على تشكيكهم اللي اتهم القرآن الكريم بالباطل بتضارب الآيات إلى ضعف ملكتهم اللغوية، وفند اتهاماتهم وصححها كلما مر مفسرا على سور القرآن الكريم. الشعراوي اللي كان سبب في عدم نقل مقام سيدنا إبراهيم من مكانه في الكعبة المشرفة سنة 1954. ولد محمد متولي الشعراوي في 15 إبريل عام 1911 بقرية دقدوس مركز ميت غمر بمحافظة الدقهلية، وحفظ القرآن الكريم في سن 11 سنة. وفي عام 1922 التحق بمعهد الزقازيق الابتدائي الأزهري. كانت نقطة تحول في حياة الشيخ الشعراوي لما والده قرر إلحاقه بالأزهر الشريف بالقاهرة، وبعد حصوله على الثانوية الأزهرية من معهد الزقازيق التحق الشعراوي بكلية اللغة العربية سنة 1937، وانشغل بالحركة الوطنية والحركة الأزهرية. في حركة مقاومة المحتلين الإنجليز سنة 1919 ميلادية اندلعت من الأزهر الشريف، ومن الأزهر الشريف خرجت المنشورات اللي كانت بتعبر عن سخط المصريين ضد المحتل الإنجليزي. ومعهد الزقازيق ما كانش بعيد عن قلعة الأزهر في القاهرة، فكان بيروح هو وزمايله لساحات الأزهر وأروقته، وكان بيلقي بالخطب، عشان كده اتعرض للاعتقال أكتر من مرة. وكان وقتها رئيس لاتحاد الطلبة سنة 1934. بعد تخرجه سنة 1940 عين مدرس بمعهد طنطا الأزهري، وبعدين مدرس بمعهد الإسكندرية الأزهري، وبعدها رجع لمعهد الزقازيق، وأعير بعديها للعمل في السعودية سنة 1950، وعمل مدرس بكلية الشريعة بجامعة الملك عبد العزيز بجدة، وبعديها عين وكيلا لمعهد طنطا الأزهري سنة 1960، وتعين فضيلته مديرا للدعوة الإسلامية بوزارة الأوقاف سنة 1961، وبعديها اتعين مفتش للعلوم العربية بالأزهر الشريف سنة 1962، وبعد كده اتعين مديرا لمكتب الإمام الأكبر شيخ الأزهر حسن مأمون سنة 1964، وتعين رئيسا لبعثة الأزهر الشريف في الجزائر سنة 1966، وتعين أستاذ زائر بجامعة الملك عبد العزيز بكلية الشريعة بمكة المكرمة سنة 1970،
وتعين رئيس قسم الدراسات العليا بجامعة الملك عبد العزيز سنة 1972، وتعين وزيرا للأوقاف وشؤون الأزهر بجمهورية مصر العربية سنة 1976. وبعد كده اتعين عضو بمجمع البحوث الإسلامية سنة 1980. وبعد كده تم اختيار فضيلته عضو بمجلس الشورى بجمهورية مصر العربية سنة 1980. وبعديها عرضت عليه مشيخة الأزهر الشريف وعدة مناصب في عدة دول عربية وإسلامية، لكنه رفض وقرر التفرغ للدعوة الإسلامية. أرجع الشيخ الشعراوي آراء المستشرقين اللي اتهمت القرآن الكريم بالباطل بتضارب الآيات لضعف ملكتهم اللغوية، وفند اتهاماتهم وصححها كلما مر مفسرا على سور القرآن الكريم. ومن أبرز مواقف الشعراوي حكاية كوبري عباس سنة 1935 لما الشرطة فتحت النار على الطلاب من عنصر الأمة ورموا نفسهم في مياه النيل. الجامعة وقتها حبت إن هي تعمل حفل تأبين لشهداء الحادث، ولكن الحكومة رفضت، فاتفق إبراهيم نور الدين رئيس لجنة الوفد بالزقازيق مع محمود ثابت رئيس الجامعة المصرية على أن تقام حفلة التائبين في أي مدينة بالأقاليم، ومش مهم تقام بالقاهرة. ولكن لأن الحكومة كان واضح إصرارها على الرفض لأي حفل، فكان لابد من التحايل على الموقف. وكان بطل التحايل ده عضو لجنة الوفد بالزقازيق حمدي المرغاوي، اللي ادعى وفاة جدته وأخذت النساء تبكي وتصرخ. وفي المساء أقيم سرادق العزاء وتجمع فيه المئات، وظنت الحكومة لأول وهلة إنه فعلا عزاء. ولكن بعد توافد الأعداد الكبيرة بعد ذلك فطنت الحكومة للحقيقة بعد أن أفلت زمام الموقف منها، وكان أي تصدي للجماهير يعني الاصطدام بها، فتركت الحكومة اللعبة تمر عليها، ولكنها تدخلت في عدد الكلمات اللي هتتقال بشرط إن كل شخص يتكلم 5 دقايق فقط. وقتها الزملاء اتنازلوا عن وقتهم للشيخ الشعراوي عشان يتكلم هو. في عام 1954 كانت هناك فكرة مطروحة لنقل مقام إبراهيم عليه السلام من مكانه والرجوع به إلى الوراء لأنه يعيق حركة الطواف، وكان اتحدد أحد الأيام ليقوم الملك سعود بنقل المقام. وفي الوقت ده كان الشيخ الشعراوي بيشغل أستاذ بكلية الشريعة في مكة المكرمة، وسمع عن ذلك واعتبر هذا الأمر مخالفا للشريعة الإسلامية، فبدأ بالتحرك واتصل ببعض العلماء السعوديين والمصريين في البعثة، لكنهم أبلغوه إن الموضوع انتهى وإن المبنى الجديد قد أقيم بالفعل. فقام بإرسال برقية من 5 صفحات إلى الملك سعود عرض فيها المسألة من الناحية الفقهية والتاريخية. واستدل الشيخ الشعراوي في حجته بأن الذين احتجوا بفعل الرسول صلى الله عليه وسلم جانبهم الصواب، لأنه رسول الله ومشرع وله ما ليس لغيره، ولكنه يعمل الجديد غير المسبق. واستدل أيضا بموقف عمر بن الخطاب الذي لم يغير موقع المقام بعد تحركه بسبب طوفان حدث في عهده، وأعادوا لمكانه في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم. وبعد أن وصلت البرقية للملك سعود جمع العلماء وطلب منهم دراسة برقية الشيخ الشعراوي، فوافقوا على كل ما جاء في البرقية. فأصدر الملك ساعتها قرار بعدم نقل المقام، وأمر الملك بدراسة مقترحات الشعراوي لتوسعة المطاف. واقترح الشيخ أن يوضع الحجر في قبة صغيرة من الزجاج غير القابل للكسر بدلا من المقام القديم اللي كان بيعيق حركة الطواف. الشيخ الشعراوي اللي كان بيعتمد في تفسيره على عدة عناصر من أهمها الإصلاح الاجتماعي ورد شبهات المستشرقين، بيتم وصفه بالتطرف وعدم الوسطية، وبيدعي بعض الأقزام والجهلاء إنه يهين النساء والأقباط، وإنه وضع نفسه في مكان أكبر من مكانه. وبحكم إن الإمام ولد وتربى في الريف كأي شخص ريفي عجوز كان يطالب بضرب النساء، وده كمان يعتبر اتهام واضح وصريح منهم مش بس للشيخ، ده كمان لأهلنا في الريف بضرب النساء واستعبادهم، وإن أفكارهم سلفية متعصبة. الشيخ الشعراوي مش محتاج حد يدافع عنه، تاريخه كفيل يعمل ده. وإحنا تعودنا في موسم الهجوم على الشيخ الشعراوي إن كل واحد ملوش قيمة يطلع يقول أي كلمتين عشان اسمه يظهر من جديد. بس عاوزين نقول لهم شكرا،
شكرا لأن هجومكم ده مش بس بيكون سبب إن الناس تفتكر تاريخ الشيخ الإمام وتترحم عليه، ده كمان بيأكد إنه أقل ما يوصف به مخطط تشويه ممنهج يشن من أهل الشر ضد فضيلة الشيخ الجليل والعالم القدير والرمز الكبير محمد متولي الشعراوي، اللي أصبح علمه وقدره ووسطيته كابوس بيحول أحلامكم لأرق وبيفسد مخططكم الخبيث، مخطط الشر والإفساد اللي الهدف منه تشويه الرموز والثوابت. تصدر شخصية عظيمة بحجم إمام الدعاة محمد متولي الشعراوي محركات البحث الفترة الأخيرة رغم مرور سنوات طويلة على وفاته، فإن هذا يؤكد أن الشعراوي لا زال يعيش في قلوبنا بعلمه وقدره الكبير. الشعراوي لا يزال في نفوس المصريين، فهو وأمثاله ثروة كبيرة وقيمة علمية ودينية متزنة، نشروا السلام والوسطية في حقبة كبيرة من الزمن وفي مجتمع كان له ظروفه وثقافته المختلفة. وهنا هقول لأصحاب السبوبة اللي يتفننوا في تشويه الشيخ الشعراوي: لماذا يثير الموتى كل هذا الضجيج رغم وفاتهم منذ سنوات؟ أليس هذا خواء فكري وفقر علمي وديني؟ هل أصبح الموتى بالنسبة لكم مزعجين أم الحقيقة هي أن علمهم الكبير لا زال على قيد الحياة؟ والسؤال الأهم: من أنتم حتى تقيمون رمزا وعالما جليلا بحجم الشيخ الشعراوي؟ لو كان فضيلة الشيخ محمد متولي الشعراوي عجوزا ريفيا أو متطرفا سلفيا كما ذكر بعض الجهلاء، فهل هذا اتهام لملايين المتابعين والمحبين في مصر وفي الشرق الأوسط ممن يحبون الشيخ محمد متولي الشعراوي بالتطرف أيضا؟ هل حاول من يهاجمون الشيخ الشعراوي أن يستمعوا أو يفهموا كل صباح وسطية واتزان دروس الشيخ الجليل محمد متولي الشعراوي على إذاعة القرآن الكريم؟ قدر وقيمة العلماء والرموز الكبيرة خاصة بحجم الشيخ محمد متولي الشعراوي لا تزعزعها محاولات وحملات التشويه التي يشنها فقراء الفكر، فهي مجرد أقاويل، فلا يضر تاريخ الكبار وعلمهم وقدرهم في قلوب الملايين نباح الصغار، وحملات تشويه لا يراد منها إلا فتنة. وأخيرا، تدخل الدولة لحماية الرموز والعلماء والتعامل الحاسم بإجراءات وقوانين صارمة أمر واجب على كل المؤسسات المعنية إن كنا فعلا نريد الحفاظ على ثروة مصر الكبيرة من العلماء والرموز. الرموز في كل التخصصات والمجالات، مش بس الرموز الدينية، الرموز اللي ملوا حياة المصريين بالعلم والسلام وشكلوا ثقافة ملايين من الناس في المجتمع المصري والعربي. وأما دفاعا عن الإسلام فانظروا إلى التاريخ، من الذي رد همجية التتار عنه؟ إنها مصر. من الذي رد هجوم الصليبيين على الإسلام وعلى المسلمين؟ إنها مصر. وستظل مصر دائما رغم أنف كل حاقد أو حاسد أو مستغل أو مستغل أو مدفوع من خصوم الإسلام هنا أو خارج هنا. إنها مصر ستظل دائما